الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. قال الله عز وجل: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ويقول الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الله عز وجل خلق البشر وجعلهم ذكر وأنثى، وفطر في الرجل الميل إلى المرأة، وفطر في المرأة الميل إلى الرجل، ثم جاءت الشريعة لتنظم هذا الميل بالزواج ليكون شرعا ومنهجا يسير عليه الناس وينظم هذا الميل ويجعله في استقامة وطريقة حسنة. والأنبياء والرسل كانت من سنتهم الزواج. يقول الله عز وجل: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: فإني أنا أصلي وأنام وأصوم وأفطر وأتزوج النساء. ولي مع الزواج يا أحبة وقفات. الوقفة الأولى للزوج: لماذا تتزوج؟ إن كثيرا من الشباب يكون الزواج ليكمل متطلبا اجتماعي، فتجده يدرس ثم يتوظف ثم يشتري سيارة ثم يتزوج. لكن النية الصالحة في الزواج واستصحابها عند كثير من الشباب تحتاج إلى تجديد. لماذا أتزوج؟ أتزوج لأن النبي صلى الله عليه وسلم حث على الزواج فقال: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. أتزوج من أجل أن أعف نفسي، فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ثلاثة حق على الله عونهم، وذكر منهم والناكح يريد العفاف. أتزوج من أجل أن أحصن هذه الفتاة فأكون ملجأ آمنا لها من الحرام وحصنا حصينا دونه. الوقفة الثانية: أيها الشاب، لا تجعل المال العقبة الكؤود التي تحول بينك وبين الزواج، فكما ورد في الحديث: ثلاثة حق على الله عونهم. نعم، المال عصب الحياة ولا نستطيع أن نتزوج إلا بالمال، لكنك إذا اعتمدت وتوكلت على الله حق التوكل وسعيت في الرزق فإن قسمك من الرزق هو بيد الله عز وجل، ووظيفتك هي بيد الله عز وجل. فإذا اتجهت إلى ما يريد الله منك فإن الله سيسخر لك كل الأسباب ويبسط عليك الرزق بسطا. الوقفة الثالثة: إليكم أيها الآباء والأمهات، نريد أن نربي ونغرس في أبنائنا أنهم لا ينظرون إلى الزواج أنه كمال ورفاهية. نريد أن نربيهم على أن الزواج شيء من الشرع، متطلب عليك أيها المؤمن أن تؤدي شرع الله وتؤدي حث النبي صلى الله عليه وسلم في سنته بأن تتزوج، فيكون زواجك كله عبادة. وإذا غرسنا في أبنائنا هذه وربيناهم على أن يكونوا اتجاههم إلى الزواج عبادة فإننا سنتحصل على أمرين. الأمر الأول: ستكون حياتهم كلها الزوجية عبادة لله عز وجل بكل تفاصيلها، يحتسبون فيها الأجر وينالون بها رضا الله عز وجل. والأمر الثاني: فإنهم سيتعاملون أثناء حياتهم الزوجية على مبدأ احتساب الأجر، فيصبر الرجل على أن يقوم بأهل بيته ابتغاء ما عند الله عز وجل، ويصبر الرجل على أن يكد وينفق من المال ابتغاء ما عند الله عز وجل،
وتصبر الزوجة في بيت زوجها على أن تقوم بأوامر زوجها طاعة لله عز وجل، وتربي أبنائها وتنشئ جيل، فإذا تربوا وغرس في قلوبهم هذا الأمر فإنهم بإذن الله عز وجل سيعيشون حياة سعيدة مليئة برضا الرحمن عز وجل. الوقفة الرابعة: إليكم أيها الآباء، خففوا وهونوا على أبنائنا في متطلبات الزواج، لا تكلفوهم ما لا يطيقون لكي ينطلقوا في الزواج، ولكي يكون عليهم الزواج أمرا يسيرا، أعظمهن بركة أيسرهن مؤونة. فنتعاون مع الشباب في أن نخفف عليهم المهور ونخفف عليهم التكاليف. واعلمي أيتها الزوجة أنك إن خففت على زوجك متطلبات الزواج فإنه بإذن الله عز وجل ستعيشين بعد الزواج مرحلة آمنة من الديون ومن المشاكل المهلكة له في المال، فخففي عليه لتنال السعادة في حياتكم. أسأل الله بمنه وكرمه أن يرينا وإياكم الحق حقا ويرزقنا اتباعه، ويرينا وإياكم الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.